بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى صحابته وآل بيته الطاهرين، وبعد. حث الإسلام على إتقان العمل. فمما لا شك فيه أن العمل من أهم الأمور التي يجب على الإنسان القيام بها حتى يتمكن من العيش وكسب الرزق الحلال، فقد خلق الله تعالى الإنسان لعبادته ولعمارة الأرض والسعي فيها. قال الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ومن ضوابط العمل في الإسلام أن تكون النية خالصة لوجه الله تعالى وحده، بحيث يعمل العبد بنية التقرب إلى الله تعالى ونيل رضاه، وأن يعمل بأي عمل شرعه الله تعالى له، بحيث ألا يسبب هذا العمل الضرر والأذى لغيره من الناس، كأن يتاجر بالأمور المضرة وغير الصالحة لاستعمال البشر مثلا. ويجب على المسلم أن يتخلق بالأخلاق الحميدة أثناء أداء عمله، وأن يبتعد عن الأخلاق الرذيلة كالغش والحلف الكاذب، وبأن يعامل الناس معاملة حسنة، ويبتعد عن الغرور والكبرياء، لأن المسلم مأمور بأن يتحرى الدقة والإتقان في عمله. ومن لم يقم بعمله على الوجه الذي طلب منه اعتبره الدين غاشا في عمله، ولم يستحق الأجر المدفوع له. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. فإتقان العمل يعتبر في الإسلام وسيلة من وسائل الكسب الحلال للمسلم، بل إنه عبادة خالصة لله تعالى، بأن يستشعر المسلم مراقبة الله تعالى في كل خطوة يخطوها في عمله، وأن يؤدي العمل الذي بين يديه على أتم وجه وأحسن حال. وقد أخبر بذلك سبحانه وتعالى في كتابه، وذكره الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بكل أنواعه ومختلف مجالاته المباحة. فقد ذكر مسلم في صحيحه من حديث أنس رضي الله عنه عن أهمية العمل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. وإتقان العمل في الإسلام فريضة على المسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل كتب الإحسان على كل شيء. فالإنسان خلق وكلف بعبادة الله عز وجل على أكمل وجه، وكذلك كلفه الله تعالى بعمارة الأرض. قال الله تعالى: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. فلا يكفي من الإنسان ولا يرضى منه الله عز وجل عبادته فقط، بل وجب عليه العمل بجد واجتهاد وهمة عالية من أجل عمارة هذا الكون. قال الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ففي الآية دليل واضح في الحث على إتقان العمل، وأن الله تعالى سيخبر كل فرد يوم القيامة بالعمل الذي قام به، ومقدار ما ناله من أجر وثواب على هذا العمل. ولقد وردت في السنة النبوية أحاديث كثيرة تحث المسلم على إتقان العمل وتشجعه عليه، منها قوله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة الله فله أجره مرتين. فقيام المسلم بالعمل على أتم وجه يكون عبادة تضاعف الأجر،
ولا يفهم من هذا الحديث النصح لعامة الناس فقط، بل هو شامل ينطبق على جميع الأعمال وكافة المستويات، وعلى كل من أوكل إليه أمر من أمور المسلمين. فالعبرة في الدين بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، لأن المسلم إذا شعر بمراقبة الله سبحانه وتعالى له أتقن عمله، ونال بذلك محبة الله ومحبة العباد، فإن كان منه خالصا لله عز وجل فليتمه، وإن كان في العمل شيء من الرياء فليتركه. ففي إتقان العمل تحقيق لنجاح المجتمع، وتعزيز لقوته، وإظهار لقوة المسلمين وعدم حاجتهم لغيرهم. والمتقن لعمله يرتقي بمستواه الاجتماعي ومستواه الفكري، فهو دائم النشاط يسعى للتطور والارتقاء كما أمره الله تعالى ورسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.